القوة اللي بتجيني وقت بدي أقرأ بالكتاب المقدس ما بتصدقوا، الرجاء اللي بيكون فيي موجود والحب ما بتصدقوا. اسمعوا شو بيخبرنا الرب بالكتاب: افرحوا كل حين، صلوا بلا انقطاع، اشكروا في كل شيء، لأن هذه هي مشيئة الله في المسيح يسوع من جهتكم. لا تطفئوا الروح، لا تحتقروا النبوءات، امتحنوا كل شيء، تمسكوا بالحسن، امتنعوا عن كل شبه شر، وإله السلام نفسه يقدسكم بالتمام، ولتحفظ روحكم ونفسكم وجسدكم كاملة بلا لوم عند مجيء ربنا يسوع المسيح. آمين. هو الذي يدعوكم الذي سيفعل أيضا. أيها الإخوة، صلوا لأجلنا، سلموا على الإخوة جميعا بقبلة مقدسة. أناشدكم بالرب أن تقرأوا هذه الرسالة على جميع الإخوة القديسين. نعمة ربنا يسوع المسيح معكم. آمين. هيدي برسالة بولس الرسول إلى أهل تسالونيكي. يعني أنا كيف بدي أتشكر كل شخص عم بيستفاد ولا 1% من يلي عم يسمع واللي عم بيقوى إيمانه بالرب يسوع المسيح. بحبكن كتير، ما تفقدوا إيمانكم فيه، لأنه ما في خلاص بدونه. باسم الآب والابن روح القدس إله واحد، آمين. بحبكن.